السلام عليكم. اليوم معكم شهيوات رشا، جيتكم بشهيوه جديدة les quiches بالبطاطا والطون. درنا الزيت في المقله، غادي نزيدها 300 غرام ديال البطاطا مقطعه رقيقه، كنسموها شوية بالزعتر، كنزيدها شوية ديال القزبر يابس، اللي بغى يدير ازير يديرو. نزيدو شوية الملح، غادي نغطيوها وكل مرة نجيو نقلبوها. كنقصوا على العافية، على عافية مهيله. تهزوا البطاطا غتشوفوها طابت، غطفيو عليها. كنزيدو جوج علب ديال الطون ديال الزيت، 125 غرام ديال الفرماج محكوك، كنزيد 180 غرام ديال كريمة، نزيدو جوج بيضات مضربين. كنخلطوهم. حنا غادي ندخلوهم الفران اللي شاعل من قبل. انا مشعله الفران غير من التحت، ملي غادي ندخلها غنقص عليها العافية مده 20 دقيقة ولا 25 دقيقة. ها les quiches ديالنا وجدوا. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم بالصحة والراحة. الا عجبكم ديروا لي j'aime وتابوناو في la page ديالي باش يوصلكم الجديد.